الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. سبحان الله. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. سبحان الله. ما شاء الله. ومهل الكافرين أمهلهم رويدا. شابش. آمنت بالله صدق الله العظيم. वेरी गुड माशाल्लाह. बहुत बहुत अच्छा शाबाश.